صباح الهدوء والجوهر. كتاب اليوم ليس مجرد كلمات تقرأ، بل هو دعوة لثورة صامتة داخل أعماقنا. في عالم يضج بالصراعات والتوتر، تأخذنا باربرا دي أنجليس في رحلة استثنائية عبر كتابها خيار الحب. اليوم لن نتحدث عن الحب كمجرد مشاعر عابرة أو صدفة ننتظرها، بل سنكتشفه كقوة واعية وكأهم قرار يمكن أن تتخذه في حياتك. هل تساءلت يوماً لماذا نشعر أحياناً بالانفصال عن أنفسنا وعن الآخرين؟ السر يكمن في الخيار الذي نتخذه في كل لحظة. هل نختار الخوف أم نختار الحب؟ استعدوا، لأننا في الدقائق القادمة سنغوص في 6 فصول ستغير نظرتكم للعلاقات وللحياة ولذواتكم. معكم جوهر الكتب، وهيا بنا لنستخرج معا لآلئ هذا الكتاب. الفصل الأول: الحب كحالة من الوعي. عندما نبدأ في سبر أغوار هذا الكتاب، تضعنا باربرا دي أنجليس أمام حقيقة قد تبدو صادمة للوهلة الأولى، وهي أن كل ما تعلمناه عن الحب قد يكون مجرد قشور لجوهر أعمق بكثير. فالحب في مفهوم باربرا ليس مجرد عاطفة تباغتنا حين نلتقي بشخص مميز، وليس شرارة ننتظر من الأقدار أن تشعلها في طريقنا، بل هو في حقيقته حالة من الوعي نختار نحن أن نسكن فيها. تخيل أن الحب هو المنزل الذي تقرر العيش فيه، وليس الضيف الذي يزورك لفترة ثم يرحل. هذا التحول في المفهوم يغير كل شيء، فبدلا من أن نكون ضحايا لتقلبات مشاعرنا أو لردود أفعال الآخرين تجاهنا، نتحول إلى أسياد لتردداتنا الداخلية. تأخذنا المؤلفة أعمق لتبين لنا أننا غالباً ما نخلط بين الحب وبين ما تسميه وضع البقاء. في هذا الوضع نعيش في حالة من الترقب والحذر، نبحث عن الأمان في الآخرين ونقايض مشاعرنا مقابل شروط معينة. هنا يصبح الحب عبئاً، لأنه يعتمد على العالم الخارجي الذي لا نملك السيطرة عليه. لكن حين ننتقل إلى وعي الحب، فإننا ندرك أن الحب هو طاقة تنبع من الداخل وتفيض على الخارج، تماماً كما تشرق الشمس بضوئها، لا لأنها تنتظر شيئاً من الأرض، بل لأن هذا هو جوهرها وماهيتها. أنت أيضاً حين تضبط وعيك على تردد الحب، تبدأ في رؤية العالم بعيون مختلفة، حيث يتراجع النقد ليحل محله التفهم، ويختفي الشعور بالنقص ليحل محله الامتلاء الذاتي. هذا الوعي يتطلب منا تدريباً يومياً، فهو يشبه العضلة التي تقوى بالممارسة، حيث نتعلم كيف نروض عقولنا لتبحث عن النور في وسط الظلام، وعن السلام في قلب العاصفة. إنها دعوة لنتوقف عن دور المستقبل الذي يتسول الحب من هنا وهناك، لنأخذ دورنا الحقيقي كمصدر لهذا الحب. فعندما تدرك أنك أنت المصدر، يسقط عن كاهلك خوف الفقد، وتتحرر من قيود الحاجة، وتصبح علاقاتك مع الآخرين مبنية على المشاركة لا على الامتلاك. لكن وبالرغم من جمال هذه الحالة من الوعي وبساطتها المفترضة، يبقى السؤال المحير يطارد عقولنا: إذا كان الحب هو طبيعتنا الأصلية وهو بهذا القرب منا، لماذا نجد أنفسنا في معظم الأحيان بعيدين عنه كل البعد؟ لماذا نختار بوعي أو بدون وعي أن نعيش في زنزانات من الضيق والنفور؟ ما الذي يجعلنا نبني تلك الأسوار العالية حول قلوبنا حتى نكاد لا نشعر بنبضها؟ الحقيقة أن هناك قوى خفية وسجونا غير مرئية صنعناها بأنفسنا عبر السنين، وهي التي تقف حائلاً بيننا وبين هذا الفيض الروحاني. لماذا نهرب من أجمل ما فينا؟
وكيف تصبح مخاوفنا القديمة هي القائد الفعلي لقراراتنا الحالية؟ الإجابات تكمن في الجانب المظلم الذي نخشى دائما مواجهته، وهو ما سنغوص فيه بعمق في الفصل القادم لنكشف عن تلك العوائق التي تسرق منا سلامنا دون أن نشعر. الفصل الثاني: العوائق. لماذا نهرب من الحب؟ بعد أن أدركنا أن الحب هو حالة من الوعي تسكن في أعماقنا، نجد أنفسنا أمام تساؤل ملح: إذا كان الجمال والسكينة بهذا القرب، فلماذا نشعر أحياناً بجفاء داخل أرواحنا؟ هنا تأخذنا باربرا دي أنجليس إلى الجانب الآخر من الصورة، لتكشف لنا عن العوائق الخفية التي نبنيها بأيدينا حول قلوبنا. توضح المؤلفة أننا لا نهرب من الحب لأننا لا نريده، بل لأننا نخشى الانكشاف الذي يتطلبه هذا الحب. فنحن وعبر تراكمات السنين قمنا ببناء ما يشبه الدروع الطاقية أو الجدران العالية لحماية أنفسنا من الألم والخيبة. هذه الجدران التي بنيناها في لحظات ضعفنا لتكون حماية لنا تحولت مع مرور الوقت إلى سجن يعزلنا عن حقيقتنا وعن الآخرين. إننا نهرب من الحب لأننا برمجنا عقولنا على أن الانفتاح يعني الضعف، وأن الحفاظ على المسافة هو السبيل الوحيد للأمان، متناسين أن الأمان الحقيقي لا يوجد خلف الأسوار، بل في القدرة على العيش بقلب مفتوح رغم كل شيء. ولكن هل قدرنا أن نظل سجناء لهذه الجدران للأبد؟ هل يمكن للوعي وحده أن يحطم هذه الأصنام التي عبدناها لسنوات ظناً منا أنها تحمينا؟ الحقيقة أن إدراك وجود العائق هو أول خطوة في طريق الهدم، لكن الهدم وحده لا يكفي. فبعد أن نفهم لماذا نهرب، يبرز السؤال الأهم: كيف نتوقف عن الهروب ونبدأ في الاختيار؟ كيف يمكننا في لحظة الغضب أو الخوف أو الضيق أن نمسك بزمام الأمور ونقرر العودة إلى مركز الحب؟ إنها ليست مجرد رغبة، بل هي ممارسة وعملية دقيقة تتطلب شجاعة فائقة، وهي ما ستعلمنا إياها باربرا في فصل التحول القادم، حيث سننتقل من فهم العائق إلى امتلاك أدوات التغيير. فما هي تلك اللحظة الحاسمة التي يتغير فيها مسار حياتنا؟ وكيف نميز بين صوت الخوف القديم وصوت الاختيار الواعي؟ هذا ما سنتعلمه ونحن ننتقل معا إلى الفصل الثالث، لنكتشف سر الاختيار الواعي وكيف يمكنه أن يعيد صياغة واقعنا من جديد. الفصل الثالث: الاختيار الواعي، قوة اللحظة الحاسمة. بعد أن كشفنا الستار عن العوائق التي تمنعنا من تدفق الحب، نصل الآن إلى النقطة المحورية في رحلة باربرا دي أنجليس، وهي لحظة الاختيار الواعي. تخبرنا المؤلفة أن الفارق بين حياة مليئة بالصراعات وحياة تسودها السكينة يكمن في ثوان معدودة، هي تلك الفجوة الزمنية بين ما يحدث لنا وبين رد فعلنا عليه. ففي تلك الفجوة تكمن حريتنا وقوتنا الحقيقية. الاختيار الواعي ليس مجرد فكرة إيجابية نرددها، بل هو ممارسة حية تتطلب منا أن نكون مراقبين لأفكارنا ومشاعرنا في عز اشتعال المواقف. عندما تجد نفسك في مواجهة كلمة جارحة أو موقف مستفز، يندفع نظامك الدفاعي القديم ليختار الخوف أو الهجوم. ولكن هنا يأتي دور الوعي، أن تتنفس بعمق وتسأل نفسك ذلك السؤال الذي يغير الكيمياء الحيوية لجسدك ولروحك: هل أريد أن أستجيب من مكان الخوف والنقص، أم أختار الاستجابة من مكان الحب والامتلاء؟ هذا الاختيار لا يعني الضعف أو التنازل عن الحقوق، بل هو قمة السيادة على الذات. توضح باربرا أننا عندما نختار الحب، فإننا نرفض أن نكون رد فعل لجهل الآخرين أو غضبهم، ونقرر بدلاً من ذلك
أن نكون الفعل النابع من قيمنا الخاصة. إن ممارسة الاختيار الواعي تشبه إلى حد كبير إعادة ضبط البوصلة في وسط العاصفة، فبدلاً من أن تغرق في دراما الموقف، تركز طاقتك على الحضور. الحضور في تلك اللحظة يعني أن تدرك أن السكينة التي تنشدها ليست مكافأة ستحصل عليها بعد انتهاء المشكلة، بل هي الأداة التي ستستخدمها لحل المشكلة. إنها عملية تحويل كيميائية، حيث تحول طاقة الغضب المتفجرة إلى طاقة هدوء حازمة، وهذا الانتقال هو الذي يسمح للحكمة بأن تظهر، وللحلول بأن تتجلى بوضوح لم تكن لتراه وأنت حبيس ردود أفعالك القديمة. ومع تكرار هذا الاختيار، نبدأ في ملاحظة تحول عميق في واقعنا، فالمواقف التي كانت تستنزف طاقتنا لأيام تصبح مجرد عبور عابر لا يترك أثراً في هدوئنا الداخلي. لكن باربرا تنبهنا إلى حقيقة هامة: هذا الاختيار الخارجي مع العالم لا يمكن أن يستقيم ما لم يكن هناك اتصال حقيقي وصادق مع المصدر الأول لكل هذا الحب. فكيف يمكننا أن نختار الحب للآخرين وللحياة إذا كانت علاقتنا مع ذواتنا يسودها النقد والجفاء؟ كيف نفيض بالسكينة ونحن لم نتعلم بعد كيف نتصالح مع أعماقنا؟ هذا التساؤل يقودنا إلى رحلة أكثر خصوصية وعمقاً، رحلة تبدأ من الداخل لتنعكس على كل ما نلمسه. فما هو سر ذلك الاتصال الروحي الذي يجعل من حب الذات وقوداً لا ينضب؟ وكيف يتحول تصالحنا مع أنفسنا إلى مغناطيس يجذب كل ما هو جميل في هذا الكون؟ هذا ما سنكتشفه ونحن نفتح باب الفصل الرابع لنغوص في أسرار الاتصال الروحي بالذات. الفصل الرابع: الاتصال الروحي بالذات، العودة للمنبع. تأخذنا باربرا دي أنجليس في هذا الجزء من الرحلة إلى الحقيقة التي يحاول الكثير منا الهروب منها، وهي أنه لا يمكننا أبداً أن نمنح ما لا نملك، ولا يمكننا أن نختبر في العالم الخارجي حباً لم نزرعه أولاً في تربة ذواتنا. فالاتصال الروحي بالذات هو المرساة التي تحمينا من الضياع في أمواج الحياة وتقلبات البشر. تخبرنا المؤلفة أن معظم جراحنا العاطفية تنبع من ذلك الانفصال الذي حدث بيننا وبين جوهرنا الحقيقي، حين بدأنا نصدق أصوات النقد الداخلي ونقيس قيمتنا بناء على إنجازاتنا أو نظرة الآخرين لنا. هذا الانفصال هو الذي يخلق في أعماقنا ثقباً لا يمكن لأي حب خارجي أن يملأه مهما كان كبيراً. لذا فإن الخطوة الأولى في خيار الحب هي أن تختار أن تكون في علاقة حب حقيقية مع نفسك، ليس من باب الأنانية، بل من باب التكريم لتلك الروح التي تسكنك. إن الاتصال بالذات يعني أن تتعلم كيف تكون الراعي الرحيم لقلبك، خاصة في لحظات ضعفك وفشلك. توضح باربرا أننا نبرع في جلد ذواتنا عند الخطأ، وننتظر الكمال لنسمح لأنفسنا بالشعور بالرضا، وهذا هو قمة الخوف المقنع. لكن حين نختار الحب كمنهج مع ذواتنا، نبدأ في ممارسة الحضور الرؤوف، أن تجلس مع ألمك، قلقك، وحتى غيرتك دون أن تحكم عليها، بل تحتضنها كما يحتضن الأب طفله الخائف. هذا القبول غير المشروط هو الذي يذيب الجليد عن مشاعرك ويسمح لطاقتك أن تتدفق من جديد. وعندما تبدأ في رؤية نفسك بعين القدسية والتقدير، يتوقف استجداؤك للتقدير من الخارج، فتتحول من متسول للعاطفة إلى منبع للحب. وحينها فقط تصبح علاقاتك بالآخرين علاقات مشاركة وفرح، بدلاً من أن تكون علاقات احتياج وتعويض.
هذا التناغم الداخلي ليس مجرد حالة ذهنية، بل هو تردد طاقي يبدأ في تشكيل واقعك الملموس. فبمجرد أن يتصالح الإنسان مع نفسه، يبدو وكأن الكون كله يتواطأ ليعكس له هذا السلام. تبدأ في جذب أشخاص يحترمون قيمتك، لأنك أنت من حدد هذه القيمة أولاً، وتختفي من حياتك الدراما غير الضرورية، لأنك لم تعد تجد صدى لها في داخلك. ومع ذلك، يظل هناك تحد كبير يواجهنا جميعاً: كيف نحافظ على هذا الاتصال وهذا الاختيار الواعي حين تشتد العواصف وتضربنا أمواج الحياة القاسية؟ كيف نطبق خيار الحب حين نكون في قلب المواجهة مع تحديات لا ترحم؟ هذا التساؤل يفتح لنا آفاقاً عملية ومذهلة، حيث ننتقل من حب الذات في لحظات الخلوة إلى ممارسة الحب في الميدان. فما هي الأسرار التي تمكننا من الصمود والثبات في وجه الصعاب دون أن نفقد جوهرنا؟ هذا ما سنكتشفه في الفصل 5، لنرى كيف يتحول الحب إلى درع وسيف في آن واحد. الفصل 5: الحب في مواجهة التحديات، الخيار تحت الاختبار. بعد أن بنينا جسور الاتصال بذواتنا، تضعنا باربرا دي أنجليس أمام الاختبار الحقيقي. فالحب ليس مجرد شعور نختبره في لحظات التأمل الهادئة أو ونحن نقرأ كتاباً ملهماً، بل تظهر قوته الحقيقية حين نكون في قلب العاصفة. في هذا الفصل ننتقل من نظرية الحب إلى ميدان الحياة، حيث التحديات، الخلافات، والضغوط التي تمتحن معدننا. تخبرنا المؤلفة أن التحديات ليست عوائق في طريق الحب، بل هي فرص ذهبية لممارسته. تخيل أن كل مشكلة تواجهها هي تمرين رياضي لتقوية عضلة وعيك. عندما نواجه موقفاً صعباً، يميل عقلنا تلقائياً للبحث عن المذنب، فنغرق في لوم الآخرين أو لوم الظروف، وهذا الغرق هو الذي يسلبنا قوتنا. لكن خيار الحب هنا يعني أن تتوقف للحظة وتدرك أنك لا تملك السيطرة على ما يفعله الآخرون، لكنك تملك السيادة الكاملة على كيفية استجابتك لما يفعله الآخرون. تتعمق باربرا في مسألة الخلافات البشرية، وتوضح أن معظم صراعاتنا مع شريك الحياة أو الأهل أو الزملاء لا تتعلق بالموضوع الظاهر للنقاش، بل تتعلق بجوع روحي للتقدير أو الأمان. عندما يهاجمك أحدهم بكلمات قاسية، خيار الحب يدعوك لترى ما وراء الكلمات، أن ترى الطفل الخائف الذي يصرخ داخل ذلك الشخص. هذا لا يعني أبداً قبول الإساءة أو التنازل عن الحدود الشخصية، بل يعني أن تضع هذه الحدود من مكان مليء بالهدوء والحزم، لا من مكان مليء بالانتقام والغضب. إنك عندما ترفض الانجرار إلى طاقة الصراع، تكسر الدائرة السامة وتبقي على طاقتك نقية. هذا الثبات الانفعالي هو أرقى أنواع القوة، لأنه يحول الصراع من معركة كسر عظام إلى فرصة لتعميق الفهم، أو على الأقل لإنهاء الموقف بأقل قدر من الخسائر الروحية. وتحثنا باربرا على النظر إلى التحديات الكبرى مثل الفقد أو المرض أو الفشل المهني بمنظور مختلف تماماً. إنها تطرح سؤالاً وجودياً: هل يمكننا أن نحب الحياة حتى وهي ترينا وجهها العابس؟ هنا يكمن سر التسليم الواعي. الحب في مواجهة التحديات يعني أن تثق في أن هناك حكمة أعمق وراء كل باب مغلق. إنك عندما تختار الحب في لحظة الانكسار، فإنك تفتح قناة لاستقبال المعونة الروحية. السخط والرفض يغلقان مسارات الحلول، بينما القبول والحب يوسعان المدارك ويجعلانك ترى مخارج لم تكن لتراها وأنت في حالة تشنج نفسي. إنها دعوة لنكون محاربين روحيين. سلاحنا ليس القسوة، بل الرقة الواعية، ودرعنا ليس الجفاء،
بل الانفتاح على دروس الحياة مهما كانت قاسية. إن ممارسة الحب تحت الضغط هي التي تصنع الفرق بين من يعيش في رد الفعل ومن يعيش في الفعل الواعي. فكلما اخترت الحب في موقف صغير، أنت تبني رصيداً من القوة يساعدك عندما تواجه التحديات الكبرى. ومع الوقت تكتشف أنك لم تعد تخشى الأزمات كما في السابق، لأنك أصبحت تملك بوصلة داخلية لا تخطئ الاتجاه. لكن هذا الطريق ورغم قوته لا ينتهي عند مجرد تجاوز المشاكل، بل يقودنا إلى غاية أسمى وأرقى، وهي أن نصل لمرحلة لا نحتاج فيها لمجهود لنختار الحب، بل يصبح الحب هو الهواء الذي نتنفسه بانتظام وبدون تفكير. فكيف يتحول هذا الاختيار اليومي المرهق أحيانا إلى حضور دائم وتلقائي؟ وكيف يمكن للإنسان أن يعيش في حالة صلاة مستمرة من الحب، بحيث يبارك كل ما يلمسه وكل من يقابله؟ هذا هو الجوهر النهائي الذي سنختتم به رحلتنا في الفصل السادس، حيث سنتعلم كيف نعيش لا كبشر يحاولون أن يحبوا، بل كحب يسكن في جسد بشر. الفصل السادس: العيش في حضور الحب، المآل والمنتهى. نصل الآن إلى المحطة الأخيرة، وهي ليست نهاية الطريق، بل هي البداية الحقيقية للحياة كما ينبغي أن تعاش. في هذا الفصل تنقلنا باربرا دي أنجليس من ممارسة الحب كفعل نقوم به إلى تجسيد الحب كحالة كينونة دائمة. هنا لا نعود نبحث عن الحب، ولا نعود نتصارع لنختاره، بل نصبح نحن أنفسنا حضوراً للحب في هذا العالم. إن العيش في حضور الحب يعني أن تتلاشى تلك المسافة الزائفة بينك وبين الوجود، أن تدرك بقلبك قبل عقلك أن كل ذرة في الكون نابضة بنفس الطاقة التي تسكنك، وأن دورك الوحيد هو أن تكون قناة نظيفة لمرور هذا النور. في هذه المرحلة يصبح خيار الحب تلقائيا مثل التنفس، ويتحول وعيك من التركيز على الأنا واحتياجاتها الصغيرة إلى التركيز على الكل وجماله المطلق. تخبرنا باربرا أن العيش في هذا الحضور يتطلب منا نوعاً من الاستسلام المقدس. ليس الاستسلام بمعنى الهزيمة، بل هو التخلي عن الرغبة في التحكم في مجريات القدر، والثقة التامة في أن طاقة الحب التي تدير هذا الكون تعرف طريقها جيداً. عندما تسكن في هذا الحضور يتغير إيقاع حياتك، تصبح حركاتك أكثر رزانة، وكلماتك أكثر وزناً، ونظرتك للأشياء أكثر شمولاً. لم تعد الأحداث الخارجية مهما بلغت عظمتها أو ضآلتها قادرة على هز عرش السكينة في داخلك. إنك تعيش في العالم، لكنك لست غارقاً في دراماه، بل أنت النور الذي يضيء زوايا هذا العالم المظلم بوجودك الصامت قبل فعلك الناطق. إن الحضور هو أرقى أشكال الحب، لأنه حب لا ينتظر مقابلاً ولا يطلب اعترافاً، بل يكتفي ببهجة العطاء في حد ذاتها. وتتأمل المؤلفة في أثر هذا الحضور على جسدنا وروحنا، فتبين أن العيش في تردد الحب هو أعظم وسيلة للتشافي. فعندما يتحرر الجسد من طاقات الخوف والتوتر والمقاومة، تفتح مسارات الحيوية والنشاط، ويصبح الإنسان مباركاً في كل ما يلمسه. إن حضور الحب يجعل من أبسط الأفعال اليومية صلاة مقدسة، فغسل يديك أو شرب كوب من الشاي أو النظر في عيني عابر سبيل، كلها تصبح فرصاً للتواصل الروحي العميق. في هذه الحالة يتوقف الزمن بمعناه الخطي المزعج، وتعيش في الآن الأبدي، حيث لا ماضي يؤلمك بذكراه ولا مستقبل يقلقك بانتظاره. أنت هنا بكل كليتك، حاضر لجمال اللحظة، ومستعد لاستقبال فيض الحياة بكل حب وقبول. إن هذا الفصل يدعوك لتكون معجزة في حياة الآخرين بمجرد وجودك. فعندما تمشي في مكان وأنت مشبع بحضور الحب،
يشعر الناس من حولك بنوع من الارتياح والسكينة دون أن يعرفوا السبب. إنك تبث تردداً يطمئن القلوب الخائفة ويذكر الأرواح التائهة بموطنها الأصلي. هذا هو الجوهر الذي أرادت باربرا أن توصله لنا. إننا لسنا مجرد بشر يبحثون عن تجارب روحية، بل نحن أرواح تعيش تجربة بشرية، ومهمتنا هي أن نعيد تذكير العالم بأن الحب هو المادة التي صنع منها الوجود. إنه الإرث الذي تتركه في كل قلب تلمسه، والأثر الذي يبقى بعد أن ترحل الكلمات. وفي ختام هذه الرحلة تهمس لنا باربرا بأن خيار الحب هو أعظم رحلة يمكن أن يخوضها إنسان. إنها رحلة العودة إلى الديار، رحلة التصالح مع الخالق من خلال التصالح مع خلقه، ورحلة العثور على الكنز المدفون في أعماقنا منذ الأزل. فليكن خيارك اليوم وفي كل يوم هو الحب، ليس لأنه سهل، بل لأنه الطريق الوحيد الذي يجعل للحياة معنى، وللمعاناة غاية، وللوجود طعما مقدسا. تذكر دائما أنك لست قطرة في محيط الحب، بل أنت المحيط كله في قطرة. وكلما اخترت الحب أنت تعيد تشكيل العالم بأسره، قلبا بقلب ولحظة بلحظة. إلى هنا تنتهي رحلتنا بين طيات فصول هذا الكتاب، لكن رحلتكم مع خيار الحب لا زالت في بدايتها. لقد رأينا كيف يمكن لقرار بسيط يتخذ بوعي في لحظة ضيق أن يغير مسار يومكم، بل ومسار حياتكم بالكامل. أصدقائي في جوهر الكتب، الحب ليس مجرد كلمة ننطقها، بل هو الأثر الذي نتركه في قلوب من حولنا، والسكينة التي نمنحها لأنفسنا قبل الآخرين. شكر خاص جدا لمتابعتنا الوفية التي اقترحت علينا هذا الكتاب العميق، فنحن هنا نكبر بكم ومعكم، واقتراحاتكم هي البوصلة التي توجهنا دائما نحو الجواهر التي تستحق أن تستخرج. والآن، وبعد أن غصنا في هذه الفصول الستة، أي فصل شعرت أنه يلمس واقعك اليوم؟ هل هو وعي الحب أم شجاعة المواجهة مع التحديات؟ شاركونا تأملاتكم في التعليقات، فكلماتكم دائما ما تفتح لنا آفاقا جديدة للفهم. إذا لامس هذا الفيديو روحكم، لا تنسوا مشاركته مع من تحبون، لعلكم تكونوا سببا في اختيارهم للحب هذا الصباح. ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات لنبقى دائما على تواصل في رحاب الجوهر. كان معكم جوهر الكتب الصوتية. تذكروا دائما أن تختاروا الحب، فالحياة أقصر من أن نعيشها في الخوف. نلقاكم في جوهر آخر، وفي أمان الله.